اليوم اجوا سبوا وامس اجوا سبوا، okay؟ بس وحق ربي وحق الحسين راح انيج خواتهم. اليوم انا ناوي عليهم انيج على قرونهم، افلش عليهم فوق رؤوسهم. نجفي بعد لا تدخل بالموضوع ولا تحكي بالموضوع، okay؟ لان هذا شوف احنا قدرناك من ناحيتنا، احنا قدرناك. وسكتني. يلا من اللي احلى معي. حس يحيى بعد روحي. السلام عليكم. اول شيء طبعا انا رحت وحكيت وياهم وحكيت وياكم، بس مبين عليهم اذا هم اجوا ورجعوا مرة ثانية غلطه فهذا حقهم. انا بعد بالنسبة لي وقلت لامجد انا بعد بالنسبة لي ما اتدخل، لان هاي شغله ما طولهم هيك ما احترموا الحكي وما احترموا الحكي اللي حكيته وياهم، اذا انتهت بعد. يعني أنا بالنسبة لي لا علاقة بيهم ولا اوصلهم ولا اريد اسمع هيك سوالف من عندهم بعد، مع الاسف. يعني انا دخلت على مود اخلص المشكلة واحلها، اذا وصلت حدودها مرة ثانية ترجع مسبات وغلط وفشاير، انا والله العظيم لو اقدر هسه ادخل لهم كنت ادور عليهم على غرفتهم، بس المصيبة ان انا قلت لك امجد ما الغرف ما كليته يعني علامات استفهام، علامات استفهام، وتعال دور رايد لي ساعة ساعتين حتى احصلهم. فبعد ما يعني بالنسبة لي انا ما اتدخل. بث مباشر، بث مباشر كيان حتى حل المشكلة. راح افتح لك ال cam حتى تشوف البث المباشر منا. بس اذا هم جو تجاوزوا عليكم راح افتح لك ال cam حتى تشوف البث المباشر. حبيب قلبي اذا اجوا وتجاوزوا عليكم فهاي بعد انتم لكم الحق، شو تريدون تسوون سووا، بس ان شاء الله الله يهديكم ترجع علاقاتكم مثل ما كانت وما تصير هالمشاكل تتكرر ان شاء الله. انا اللي عليه سويته، لان انتم كلكم اصدقاء. تعال ادخل على كامل، تدخل على كامل. احترمكم ومعزتكم عندي كمعزة اغلى من الاخوة، نضحك ونتشاقى ونقعد ونسولف. ما احب اي حد يتجاوز على الثاني، بس اذا صارت شغله تجاوزات وهاي وانا حكيت وياهم قالوا بعد خلاص وكسروا الكلمة، اذا هاي مع احتراماتي شغل مال اطفال، ما حد يحترم. جاي تشوف كيان، جاي تشوف. فانتوا هاي بقت يمكم. اي بعد عمك. بث مباشر صورة وصوت. المهم غير الموضوع. من ارض الحدث. وش اخباركم وصحتكم؟ شكل ماكو. قاعدين نسوون هالايام؟ قاعدين نصيدون بيك. امجد اريد ما سوي عراقي محبة، والله يعني عندك سوي مال عراقي محبة، هذا مو كي بحطه بخيمة اخر سوي لنا شو اسمه ممنوع دخلت كاكاوات. اي سوي شنو ممنوع كاكاوات.